Bonjour mes chers élèves, كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. غنبداو البروغرام ديالنا ديال الكاتريام. اول درس اللي هو quelques matériaux utilisés dans notre vie quotidienne. كيف ما كنعرفوا لو بروغرام ماروكان ديال 3e année collège هذا العام راه تعمم اون فرونسي. هذا الفيديو هذا قبل ما تشوفوا الله يرضي عليك تهبط لا ديسكريبسيون دابا. اول حاجه غتلقى الدرس مشروح بالعربيه. بعض المواد quelques matériaux utilisés المستعمله dans notre vie quotidienne في حياتنا اليوميه. غتلقاو الدرس مشروح اون مبسط كيفاش كثرت الكتابه بحال هكا فيه خطاطات بساط. الدرس فيه بلا بلا بزاف انا دايرو على شكل خطاطات غتفهموه تما اون مزيان. وغتجيو تشوفوا دابا الفيديو اللي اون فرونسي راه هي غير ترجمه ديال الكلمات فقط. قبل ما تبدا تشوف هذا الفيديو هذا ورقه وستيلو وبدا نوطي معايا الله يرضي عليك باش تكون الاستفاده. كنتمنىك تهبط دابا دير لايك للفيديو حيت غادي تستافد ان شاء الله وهانت غادي تشوف باذن الله العوينات ديالك. دونك نبداو بلا بارتي الاولى. الدروس ديالنا كلهم كنقسموهم دي بارتي. نبداو الجزء الاول ديال الفيديو ديستانكسيون. كومون ديستانغي كيف نميز التمييز انتر اوبجي اي ماتيريو. اول مشكل دابا عندنا ولا المساله اللي غنناقشوها في الاول كيفاش نميز ما بين لي ماتيريو وما بين لي زوبجي. كيفاش نميز ما بين المواد لي ماتيريو ولي زوبجي الاجسام. داكوغ انا نعطيو التعريف ديال لوبجي لو كور بحال الطاوله بحال السبوره بحال النافذه بحال داك ليكرون الشاشه اللي كاينه لهي بحال هذا الباب لابورت. هادو كلهم كيتسموا دي زوبجي. شنو كنقصدوا بلوبجي اولا لو كور الجسم؟ سي اون شوز هو شيء كي اون فونكسيون اللي عنده واحد الوظيفه بريسيز. بحال الباب عنده وظيفه شنو هي؟ هو انني كنحلو ولا كنسدو. اما القاعه ديالها تكون مفتوحه ولا محلوله. بحال هاد الطابلو هذا عنده واحد الوظيفه هو انني نكتب فيه الدرس ونشرحه لكم ولا نشرح للتلاميذ اللي كيقراو عندي. مثلا الكرسي عنده واحد الوظيفه لاشيز كنجلسوا فوق منها اكسيتيرا. دونك كل جسم في الحياه اليوميه عنده واحد لا فونكسيون ديالو. تري بيان. الماتيريو شنو هو التعريف ديالو؟ سي لا ماتيير كي كومبوز لو كور. الا هضرت على الطاوله لا طابل وعلى لو طابلو راه ما جاش هكاك وتخلق بحال هكاك وجا بحال هكا. يعني الطابلو لقينا حنا في الطبيعه نو. الانسان دخل في الصنع ديالو في لا فابريكاسيون ديالو. بغيت نصنع انا الطابلو هادي كيخصني دي ماتيريو. يعني قبل ما تكون هاد لا شوز قبل ما يكون هاد لوبجي كانوا عندنا دي ماتيريو. كان عندنا الومنيوم كان عندنا هاد البلاستيك كان عندنا واش ديناهم مع بعضياتهم وعطاونا داك الجسم. دونك كل كور ولا كل اوبجي كيكون مصنوع من لي ماتيريو. الا ما كانوش لي ماتيريو المواد راه ما يمكنش يكون عندنا اوبجي. هادشي خصنا نفهموه مزيان. انا نعطيكم امثله. خدينا المثال ديال لابورت فوالا وخدينا مثال ديال بوتاي قاروره. تري بيان. انا راه كنشرح اون فرونسي اون عرب باش كلشي يفهم. بورت باب. الا قلت لك شنو هما المسائل اللي كيدخلوا في الصنع ديال الباب غتقول لي يقدر يكون الباب من الخشب. مزيان. الباب ما كيكونش فيه غير الخشب بوحدو يقدر يكون فيه حتى الزجاج. واحد لابارتي كتكون فوق مثلا ديال الدجاج تري بيان باش يدوز الضوء ولا شي حاجه. يقدر يكون الباب مصنوع من الالومنيوم بحال دابا حاليا ولاو البيبان ديال الالومنيوم. بحال باب الدار كنلقاوها بلو فيغ من الحديد اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني كاين بزاف ديال العناصر ولا ديال المواد اللي نقدروا نصنعوا منهم لابورت. لا بوتاي باش كتكون فابريكي القرعه غالبا القرعات كيكونوا من البلاستيك. دونك تقدر تكون اون بلاستيك تقدر تكون اون فيغ من الزجاج تقدر تكون فوالا يعني من بزاف ديال المواد. دونك لو بوا لو فيغ الالومنيوم لو بلاستيك لو فيغ سو سون دي ماتيريو. في الفرض غيعطيك اسيدي واحد الطابلو حامض فيه اوبجي فيه ماتيريو ويعطيك بزاف ديال الكلمات بحال هكا يقول لك كتب لي لي ماتيريو في بلايصهم ولي كور في بلايصهم. دخلت عليك بالله هادو ديجا هما اللي كنصنعوا بهم. دونك هادو هما لي ماتيريو غنمشي نكتبهم. لابورت لا بوتاي هما واحد الاشياء كنستعملوهم في الحياه اليوميه عندهم واحد الوظيفه وهما مصنوعين من واحد المواد. دونك هادوك هما لي زوبجي. تري بيان. شنو كنلاحظ هنايا؟ كنلاحظ بانه يعني كيقدر يكون عندنا نورمالمون واحد الجسم كيتكون يا اما من ماده وحده اولا من مواد. يقدر يكون الباب فيه غير مثلا فيه غير الالومنيوم كله من الالومنيوم. يقدر يكون فيه الالومنيوم يقدر يكون فيه لو فيغ. يعني يقدر يكون ان اوبجي يعني يقدر يتكونستيتيو يكون كومبوزي مكون من ماده اولا بلوزيور ماتيريو. وكنقدروا نلقاو ان ماتيريو ماده
كتدخل في التركيب ديال بزاف ديال المواد بحال لو فيغ نقدروا نصنعوا به لي بورت، نقدروا نصنعوا منه لي بوتاي، نقدروا نصنعوا منه دي تاس دو كافي، نقدروا نصنعوا منه دي فونيتر اكسيتيرا اكسيتيرا. باش حنا هاد لي ماتيريو ما يبقاوش بحال هكا غادي نديروا لهم واحد لا كلاسيفيكاسيون. لا كلاسيفيكاسيون غادي نصنفوهم. دونك غنشوفوا هاد لي ماتيريو كيفاش نقدر نصنفهم. باش نصنفهم بحال غندير واحد العائلات. كاينه واحد العائله الاولى كتسمى لا فامي دي ميتو، عائله الفلزات. كاينه واحد المجموعه الاولى ديال لي ميتو، المجموعه الثانيه ديال لي فيغ ديال الزجاج، المجموعه الثالثه ديال لي ماتيريو اورغانيك ديال المواد العضويه. دونك المواد اللي كاينين في الطبيعه نقدروا نصنفوهم ثلاثه ديال لي كلاس، ثلاثه ديال الاصناف. الصنف الاول ديال لي ميتو. شنو هما هاد لي ميتو؟ ما تحفظش فيزيك، ما كيتحفظش. لي ميتو هما الفلزات، هما العائله ديال لو فيغ. ملي كنقول لو فيغ الحديد، زيد شنو اخر؟ كاين الالومنيوم ولد عمو هذا. دونك هادو كلهم عائله. شنو اللي كيشبه الالومنيوم؟ كاين الكويفر النحاس، كاين الزنك، كاين لوغ الذهب. هما واحد لي ماتيغ اللي كيكونوا سوليد، اجسام صلبه. يقدر يكون لارجون الفضه، يقدر يكون لاسيي الفولاذ اكسيتيرا اكسيتيرا. انا كنعطيك بزاف. دونك هادو ما نقدروش نديرو مع لي فيغ، ما نقدروش نديرو مع لي ماتيريو اورغانيك. هادو سون دي ميتو، ميتال من المعادن اولا من الفلزات. كاين العائله ديال لي فيغ. ملي كنقول لي فيغ داخل فيها السيراميك، سيراميك داخل فيها فيغ كريستال. كتعرفوا الكريستال اللي كنصنعوا منه الكيسان اكسيتيرا. دونك هادو العائله ديال الزجاج. كاين العائله ديال لي ماتيريو اورغانيك، الماده العضويه ولا المواد العضويه. كوم كوا؟ كوم لو بوا الخشب، كوم باغ اكزومبل لو بابيي الورق، كوم لو كارطون، لو كوتون اللي هو الجلد اكسيتيرا اكسيتيرا. وهاد لي ماتيريو اورغانيك عندكم في الدرس الرابع، وتما غادي نشوفوهم. تا هما فيهم بزاف ديال الانواع الى غير ذلك، وعندهم خاصيات وعندهم مكونات غادي نشوفوهم. دونك هاد لي ماتيريو كيفاش دابا نقدر نميز ما بين لي ميتو؟ قلنا دابا المواد في الطبيعه كاينين بزاف، كاينين لي ميتو، كاينين لي فيغ، وكاينين ماتيريو اورغانيك. كيفاش نميز انا ما بين الفلزات وما بين الزجاج وما بين المواد العضويه؟ دونك هنا غنشوفوا شنو هما الخاصيات باش كيتميزوا لي ميتو، باش كيتميزوا لي فيغ، وباش كيتميزوا لي ماتيريو اورغانيك. دونك غنشوفوا معايا هاد لو طابلو مزيان. كتبت لكم هنايا العائلات اللي قسمناهم، وبالضبط هنايا هاد لي ماتيريو اورغانيك كاينه واحد الماده اللي مشهوره بزاف اللي كنستعملوها في الحياه اليوميه ديالنا، هو البلاستيك. دونك حنا دابا من هنا للقدام ما نبقاوش نهضروا على لي ماتيريو اورغانيك بصفه عامه، غنوليو نبريسيزيو وغنوليو نهضروا على البلاستيك. ملي كنقول بلاستيك سي لا ماتيغ اورغانيك، يعني هنا غنوليو نهضروا لا ماتيغ اورغانيك كلها، نبقاو نهضروا غير على البلاستيك بوحدو، غنهضروا على لو فيغ، وغنهضروا على لي ميتو بحال لو فيغ الالومنيوم اكسيتيرا. غنشوفوا الخاصيات ديالهم. اول خاصيه غنناقشوها سي لا كوندكتونس الكتريك، التوصيل الكهربائي. الخاصيه الثانيه لا كوندكتونس تيرميك، شي حاجه عندها علاقه بلا شالور، التوصيل الحراري. لا ريزيستونس او شوك، غنشوفوا هاد المواد واش كتقاوم الصدمات، التصادم. بيرميابيليتي او ليكيد، نفاذيه السوائل، واش نافذه للسوائل ولا غير منفذه للسوائل اكسيتيرا. نبداو بلي ميتو. لي ميتو على حسب التوصيل الكهربائي. راه الكويفر ملي كتاخذ خيط ديال الضوء، راه شنو الداخل ديالو؟ راه كاين لو كويفر. واش الكويفر كيدوز الضوء ولا ما كيدوزش الضوء؟ كيدوز الضوء. وحتى لو فير كيدوز الضوء، وحتى الالومنيوم كيدوز الضوء. دونك جميع المعادن هي كوندكتور الكتريك. دونك هنا غادي نقولوا هما موصلات جيده، دو بون كوندكتور. تري بيان، هادشي ما كيتحفظش، غير كيتفهم. بالنسبه لي فيغ، الزجاج والعائله ديالو السيراميك والكريستال، واش كوندكتونس الكتريك؟ واش يدوز لك الضوء؟ كيدوز النبق. دونك غادي نقولوا هنايا نورمالمون نون. ولا غنقولوا شنو الضد ديال الموصل الكهربائي؟ هو عازل كهربائي، ايزولون. الاجسام اللي ما كدوش لينا التيار الكهربائي كيتسموا دي زيزولون. البلاستيك واش كيدوز الضوء؟ لا ما كيدوزش، دونك هو عازل كهربائي. دونك العائله ديال البلاستيكات حتى هما دي زيزولون، ما كيدوزوش التيار الكهربائي. كوندكتونس تيرميك، التوصيل الحراري. ملي كتكون انت عندك طنجره ولا عندك كاسرونه ولا عندك غلاي، ملي كيكون مصنوع من لي ميتو، واش كيوصل الحراره؟ ملي كديروا فوق العافيه واش كيوصل لك الحراره؟ نعم. دونك غنقولوا هنايا عاوتاني بان لي ميتو هما دو بون كوندكتور الكتريك و دو بون كوندكتور تيرميك. دو بون كوندكتور، موصلات جيده للحراره، تيرميك كاين التوصيل الحراري وكاين التوصيل الكهربائي.
بالنسبه لي فيغ هما واحد الموصلات ضعيفه رديئه للحراره. كاين واحد الدجاج كيتستعمل في المختبرات في لي لابوغاتوار فين كتحضروا دوك المحاليل لي سوليسيون اكسيتيرا. بعض المرات كنبغيو نسخنوا واحد المحلول ولا شي حاجه كنستعملوا واحد دي بالون كيكونوا مصنوعين من واحد الدجاج. هذاك الدجاج راه سبيسيفيك واحد الزجاج خاص حتى هو كيوصل الحراره ولكن بشكل رديء. كنقولوا كاينين بعض انواع ديال الزجاج اللي هما كيوصلوا الحراره ولكن بطريقه ضعيفه ولا رديئه. سو سون دو موفي كوندكتور تيرميك، هي موصلات رديئه للحراره. بالنسبه للبلاستيك مع غتقرب ليه العافيه ما غيتحرق، يعني ما كيوصل لا حراره لا حتى لعبه. دونك هنا غادي نقولوا نورمالمون ايزولون ولا نقولوا نو، يعني لي بلاستيك ne sont pas des conducteurs thermiques، يعني ليست بموصلات للحراره. ريزيستانس او شوك، خذ مثال ناخذ غراف من الميتال من المعدن من الحديد ولا شي حاجه طلقوا ضربوه مع الحيط غيتهرس حتى شي حاجه ما يوقع له حتى شي حاجه. دونك il résiste au choc، يعني او شوك يعني الا ضربتيه مع الحيط ولا طاح ولا حطيتي فوق منه شي حاجه ما كيوقع له والو. دونك il résiste au choc كيقاوم الصدمات. دونك نقولوا هنا وي. بالنسبه لي فيغ خذ كاس ديال الزاج وطلقو غيتشخشخ il se casse rapidement. donc هنا n'est pas résistant. les verres ne sont pas résistants au choc، كيما كيقاوموش الصدمات. فهمتي ولا لا؟ دونك بالنسبه للبلاستيك، البلاستيك راه فيه وفيه، البلاستيك راه فيه بزاف ديال الانواع راه غنشوفوا في هذا الفيديو هذا. وكاين انواع اللي ما تقراوش في الكاتريام يعني ماشي في النيفو ديالكم. كاين واحد النوع ديال البلاستيك اللي قاصح يعني شاد راسو il résiste au choc، ولكن الاغلبيه كيقدر يتهرس كيقدر يتعوج اكسيتيرا. دونك كنقدروا نقولوا هنا كيلكو تيب، كاينين بعض الانواع ديال البلاستيكات كيقاوموا لو شوك. دونك كيلكو تيب بعض الانواع يعني ماشي كلهم. بيرميابيليتي او ليكيد، نفاذيه السوائل. خدينا غراف من الحديد كبينا فيه الماء، واش داك الماء غادي ينفذ؟ واش غادي يسيل؟ واش غادي يهبط؟ واش غيتكب منه؟ نو. دونك هنا كنقولوا نو. وخصك تعرف بان كاين لادجيكتيف بيرميابل وكاين لادجيكتيف امبيرميابل. احفظهم هادو. شنو هي بيرميابل؟ كتب بيرميابل هي نورمالمون النفاذيه منفذ، يعني بحال مثلا الا كان عندك كاس من الكرتون ولا من الورق خويتي فيه الماء راه غيتكب داك الماء. كنقولوا بيرميابل منفذ للسوائل كيدوز السوائل. امبيرميابل هي غير منفذ يعني ما كيدوزش الماء ولا اي ليكيد كبيتي فيه. كبيتي واحد ليكيد في كاس ديال الدجاج واش داك الماء غيهبط من الدجاج؟ نو. حتى هو غادي نقولوا امبيرميابل او ليكيد. امبيرميابل او ليكيد يعني غير منفذ للسوائل. وحتى كاس ديال البلاستيك الا كبيتي فيه واحد السائل ماشي غير الماء، المهم اي ليكيد حتى هو امبيرميابل غير منفذ. نو. دونك فوالا انطلاقا من هذه بروبريتي كنقدر نميز ما بين لي ميتو وما بين لي فيغ وما بين لي بلاستيك. وندوزو دابا نشوفوا لا بارتي 2. الوغ وصلنا لا بارتي الاخرى ديال هذا الفيديو. غادي نشوفوا ديستانكسيون اونتر ماتيريو دو لا ميم فامي. حنا قسمنا لي ماتيريو ل 3 فامي، شفنا لي ميتو لي فيغ ولي بلاستيك. دابا كيفاش نميز ما بين الانواع ديال المواد من نفس العائله، يعني عائله الفلزات كيفاش نميز بيناتهم، العائله ديال لي بلاستيك كيفاش نميز بيناتهم. دونك اون كومونس باغ لي ميتو. ما غنشوفوش لي ميتو كلهم بيان سور، اون فا فوار سيغتان ميتو. غنشوفوا اف او الرمز ديال الحديد، سي او الرمز ديال لو كويفر، و ا ال الرمز ديال الالومنيوم. غنشوفوا حتى الزنك اللي هو الرمز ديالو زد ان. داكوغ هادو هما لي ميتو لي بلوز يوتيليزي دون لا في كوتيديان اللي كيتستعملوا في الحياه اليوميه بزاف. اول حاجه تيست شنو هو ولا التجربه كيفاش دايره. عندي 3 ولا 4 ديال لي مورسو. داكوغ ما عرفتش انا شكون هو لو فيغ شكون هو لو كويفر شكون هو الالومنيوم شكون هو الزنك. دونك اول حاجه كنشوف لا كولور، غنلقاهم كاملين غري. واحد هو اللي غيبان لي روج بريك. دونك شكون هو لي روج بريك؟ هو لو كويفر. من هنا كنفهم بان تيست ديال لا كولور كيخليني نميز لو كويفر على هاد الربعه هادو، حيتاش الاخرين عندهم نفس اللون. الكغي بالنسبه لو فيغ، حتى الالومنيوم حتى هو كغي، وحتى الزنك حتى هو كغي. منين يبان لي واحد ماشي كغي روج بغي كنعرف بان هذاك هو لو كويفر، يعني هذا هو لو كويفر. بقاو لي دابا لو فيغ الالومنيوم الزنك. بغيت نعرف شكون هو كل واحد فيهم. كنشوف
الخاصيه ديال اسكيلي اتيري باغ ان ايمون. هنا كنجيب ان ايمون. شنو هو ان ايمون؟ هو عيار، هو مغناطيس. وكنشوف شكون هو اللي غادي ينجذب. مثلا هذا هو اللي ينجذب، هذاك اللي كينجذب كنعرفوا بانه غيكون هو الحديد. داكوغ. واحد في هاد لي ميتو كلهم هو اللي كينجذب نحو المغناطيس هو لو فير. Est-ce que le fer est attiré par un aimant? Oui. Les autres, non, non. وحتى le zinc, non. Donc انا عرفت دابا لو فير بليمون انه اتيري باغ ان ايمون، وعرفت بان لو كويفر اللون ديالو سا كولور اي روج بريك. بقى ليا شكون اللي ما عرفتش نميز بيناتهم، شكون اللي غنعرفهم؟ الالومنيوم والزنك. انا كنمشي نشوف لا ماس ولا لا ماس فوليوميك، كنشوف الثقل ديالو، كنلاحظ بانه لا ماس فوليوميك ديال الالومنيوم هي 2.7، وبالنسبه لي زوتر نورمالمون هذا 8.96 ولوطر سي 7.87. هاد القيم ما كنحفظوهمش بيان سور. كنشوف شكون هو اللي خفيف بزاف. لا ماس فوليوميك اللي بلو بوتيت سي سيل دو الالومنيوم اللي عنده 2.7. دونك اللي كتلقى لا ماس فوليوميك ديالو صغيره ولا لا ماس ديالو خفيفه، دونك لو ميتال لو بلو ليجي سي الالومنيوم. ولو ميتال اللي كيكون لوغ بقاو لي انا جوج، هذاك اللي خفيف راه هو الالومنيوم، وهذاك اللي غنلقاه ثقيل هو لو زنك. Donc le zinc est un métal qui est lourd, l'aluminium est un métal qui est léger. وبهاد les tests وبهاد les exemples هادو كنقدر نميز ما بين les métaux. دابا comment distinguer entre les matériaux plastiques؟ les plastiques راه فيهم بزاف ديال الانواع، داكوغ. كاين نتوما في التاسعه في النيفو ديالكم غتشوفوا ثلاثه. كيفاش نميز بيناتهم؟ اول نوع ديال البلاستيكات اللي هي لو بولي ايثيلين. بولي ايثيلين اللي هو الرمز ديالو بي او، كناخذ لابريفياسيون بي او. اي حاجه مصنوعه من هذا البي او كيكون فيها واحد المثلث فيه واحد لي فلاش كيكون فيهم رقم 2 ورقم 4، كنعرف بان راه مصنوع من البي او، من هذا النوع ديال البلاستيكات. كيدخل في الصنع اون فابريك افيك سو تيب دو بلاستيك لي ساك اون بلاستيك. دوك الاكياس ميكات اللي كنجمعوا فيهم الخضره الى غير ذلك، هذوك راه من البي او متعدد الايثيلين. بوليستيرين او متعدد الايثيلين بي اس، كناخذ بي اس لابريفياسيون. الى لقيت هذاك البرودوي فيه هذا المثلث هذا وفيه 6 كنعرفوا راه من البي اس. كنصنعوا منه لي بو دو ياغورت، دونك هذوك الطيسان ديال دانون. لي فيغ اون بلاستيك جوتابل، هذوك الكيسان اللي كنشربوا فيهم المناضه ولا العصير ديال الورق، كنقولوا كؤوس ورقيه ولا كرتونيه اللي كتشرب فيهم مره واحده وكترميهم. دونك هذوك راهم مصنوعين من البي اس. وكاين النوع الثالث اللي هو البي في سي بولي كلورور دو فينيل او متعدد كلورور الفينيل، كناخذوا بي في سي. داكوغ. وباش كنعرف بان هذاك البرودوي راه من هذا البي في سي بلو نومبر 3 اللي كتكون داخل هذا لو تريونغل. هاد الرموز هادو كيبينوا بان هاد البلاستيكات هادو راه اون بو يعني نديروا لهم لو ريسيكلاج، اون بو فيغ لو ريسيكلاج، يعني كنقدروا ندوروهم، كنقدروا ندير لهم اعاده تصنيع، يعني ما نقدروش لا كومبيسيون ماشي حل باش نتخلصوا منهم. شي حاجه ما بقاتش خدامه يعني بهاد لي بلاستيك ما نحرقوهاش، باسكو لا كومبيسيون راه كضر بلونفيرونمون ديالنا. هادشي غنشوفوه في الدرس الرابع. دونك كنقدروا نديروا اعاده تدوير، كنعزلوا هاد البلاستيكات كيجيو كاميوات كيدوم كنعاودوا نصنعوا بهم يعني دي زوبجي اللي هما جداد. باش كنصنعوا شنو كنصنعوا من هاد البي في سي؟ كنصنعوا لي تويو اون بلاستيك وبزاف، ولكن خصوصا دوك الانابيب ديال المياه اللي كيتستعملوا في الدومين ديال لا بلومبوري ديال اللي كيستعملوهم يعني في هذا في الدومين ديال الانابيب ديال المياه. دوك التيوات قاصحين راه كيكونوا من البي في سي. دونك دابا السؤال المطروح كيفاش نميز ما بين ثلاثه الانواع ديال البلاستيكات؟ كومون ديستانغي اونتر بي او بي اس اي بي في سي. والتجربه ديالنا غتكون ساهله، غيعطيونا ثلاثه ديال لي مورسو دو بلاستيك، ثلاثه ديال طروفات ديال البلاستيك، وغيقولوا لنا فينا هو البي او باش عرفتي البي اس وباش عرفتي البي في سي. وهنا غنديروا واحد لي تيست. دونك عندنا واحد مورسو دو بلاستيك، ان مورسو دو بلاستيك، ان مورسو دو بلاستيك. التيست الاول اللي نقدر خليني نعرف شكون هو البي او والبي اس والبي في سي، كناخذوا واحد الاناء ديال الماء، كناخذوا جوج، واحد كيكون فيه او دوس هو الماء ديال الروبيني ديال سيدي الروبيني، وكاين لو صالي. لو صالي هو الماء المالح، لو بلوس سيل. دونك كنجيبوهم هنايا وكنبقاو نلوحو فيهم هاد لي مورسو دو بلاستيك. كاين جوج الحالات، يا اما لو مورسو دو بلاستيك فا فلوت سور لو، هي فلوت هي هنا، هي غيبقى هنا بالعربيه هي طفو فوق سطح الماء.
نو فلوت با هي كيغرق كيهبط هبط. هذاك النوع ديال البلاستيك اللي غديروا في لو دوس il va flotter sur l'eau douce et il va flotter sur l'eau salée راه هو PE. donc PE il flotte sur l'eau douce il flotte sur l'eau salée. donc يطفو فوق سطح الماءين بجوج. الا جبت واحد البلاستيك من ثلاثه البلاستيكات دونك مثلا هذا هو بي او بقاو ليا جوج. الا جبت واحد البلاستيك غير لحتو وهو يهبط للقاع غير لحتو وهو يهبط للقاع. دونك il ne flotte pas sur l'eau douce et sur l'eau salée. ما كيفلوطي لا فوق هذا الماء لا فوق هذا الماء يعني كيهبط كيغرق. كنقولوا بان هذا سي لو بي في سي. دونك كنقولوا نو il ne flotte pas sur l'eau douce il ne flotte pas sur l'eau salée. الا جبتي واحد البلاستيك في واحد الماء هبط وفي واحد الماء ما هبطش كنعرفوا بان هذا راه بي اس بولي ستيرين. دونك فاش كنديروه سور لو دوس اي نو فلوت با كيهبط حتى لتحت داكوغ بحال بي في سي في هذه الحاله هذه. ولكن فاش كنديروا في لو صالي اي فلوت سولمون سور لو صالي غير في الماء المالح اللي نورمالمون اي فلوت اللي كيبقى فوق السطح. كنعرفوا بان هذا النوع هذا راه سي بي اس. كاينين دوطخ تيست اللي نقدروا نكشفوا بينهم يعني الهويه ديال كل بلاستيك نعرفوا شكون هو البلاستيك اللي كنقلبوا عليه. كاينه الخاصيه ديال واش هذا لو بلاستيك الي سولوبل دون لاسيتون. لاسيتون هو واحد المحلول سي اون سوليوشن شيميك. دونك هذا هو لاسيتون محلول داكوغ. كنجيو كنلوحوا فيه هاد البلاستيكات. هذا المحلول كيقدر ياثر على هاد البلاستيكات. دونك واحد في هاد البلاستيكات اللي كنلوحوا فيه كيبقى كيدوب داكوغ. دونك كيتاثر بالمحلول الاسيتون. دونك الي سوليبل دون لاسيتون سي بي اس هو بوحدو اللي كتميز بهاد الخاصيه ديال الذوبان. دونك بي اس اي سوليبل دون لاسيتون لي زوطخ نو واخا كنرميوهم في هاد المحلول ما تيدوبوش نون سوليبل. كاين عاوتاني واحد الاختبار ولا واحد لو تيست هو كيخلينا نميزوا ما بين هاد الانواع ديال البلاستيكات هو اننا كنشدوا بريكه وكنحرقوا باباهم ثلاثه داكوغ. ملي غتحرقهم غتشعل العافيه غتكون عندنا واحد اللهب فلام. هذيك لا فلام كيكون اللون ديالها نورمال صفر ولا برتقالي. الا تغير اللون انت حرقتيه وما بانش لك اللهب باللون العادي ديالو ولا بهذا اللون هذا ولا خضر يعني العافيه تصور معايا كتولي خضراء. كنعرفوا داك البلاستيك بان اللي حرقنا راه هو البي في سي. البي في سي هو اللي لا كولور ديال لا فلام ديالو كتبدل فاش كتكون لا كومبوستيون. دونك هنا كيكون شونجمون دو لا فلام فاش كنحرقوا البي في سي وبالضبط اللون ديالها كيكون فيرت. فاش كنحرقوا شي بلاستيك وكيبقى اللون ديال اللهب هو دونك ما كيكون اوكان شونجمون كيكون حتى شي تغيير كاين في لون اللهب. يعني لون اللهب ما كيزرق ما كيخضر ما والو كيبقى كيف ما هو. كنعرفوا بان هادو راه بي او اي بي اس. وفي هاد التيست هذا كيخلينا نميزو لو بي في سي حيت هو اللي كنحرقوه بالعافيه كنحرقوه والعافيه ديالو كتبدل اللون ديالها الاخضر. كنتمنى الشرح ديال هذا الدرس يكون نال الاعجاب ديالكم. هاد لابارتي راه كيلقاو فيها تلامذ بزاف ديال الصعوبات حاولت نبسطها لو ماكسيموم. تفرجوا لها في الفيديو اللي بالعربيه وعاودوها دابا اون فرونسي داكوغ وعاودوا الفيديو بليزيور فوا باش هادشي يترسخ لكم في البال ديالكم. الدرس راه ما فيه لا حساب لا علاقات لا حتى شي حاجه فيه غير الفهامه وشويه ديال الحفاظه داكوغ. والفيزيك راه فهامه قبل ما يكون حفاظه. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. بارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وما تنساش ليا هادي مهم عندي بزاف. في انتظار الفيديوهات الجايين كنقول لكم تهلاو في راسكم بزاف والسلام عليكم.